السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم حبينا نشاركوا معكم المشكل هذا باش تولوا تعرفوا كاش واحد يطيح في المشكل هذا ولا يتصل بنا نعاونوه اللي نقدروا نعاونوه. حنا رانا هذه صفحه دايرينها لوجه الله باش نعاونوا بها الناس برك. هذا الموتور تاع فورد هذا كما راكم تشوفوا هاوليك تي دي سي، هذا عنده مشكل كما كيتمس هنا كاينه لا بريسيون يابسه بزاف لا ديريكاج راكم تشوفوا. شوف خويا هذه كيفاش ديكوفرينا لابان تاعها، مام الريحه تاع الماء هنايا يريح انورمال، وهذه يكون عندها جوانت كيلاسير محروق. مي في الديازل انا طريقه تاع الخدمه تاعي توجور ندي لاكيلاس التيرنر نمسحها، ومن بعد اذا كانت معوجه بزاف نولي للبلوك، ماشي زعما نطلع نسي نهار اللي نحي نعرف كاين وين نرابوطي البلوك ونرابوطي لاكيلاس باش تنجح الحاجه. من في الارض التيرنر يعاوني باش، ومن بعد الحاجه اللي تنحات اللي تنحات ندير ان كود ريباراسيون تاع الجوانت كيلاس، ندير كود ريباراسيون تسمى الحاجه اللي نحيناها من البلوك ولا كيلاس نعاودو ريكيبيريوها في جوانت كيلاس. هاي طريقه تاع الخدمه. شوف هاي ليك في الفورد، هاي ليك كما كنا قلنا على الفوكس فاجن بلي كي تنحي البوشون ثاني ما يطلعش ما يطيرش عليك. في الفورد ثاني ما يطيرش عليك باسكو فيها ثقبه ويولي يضيع تحت القرعه هنا. انا شفت بلي غير في البيجو والرونو اللي يقدر يطير عليك، في الفورد ما يطيرش عليك. هاي تفشت غير نحيت لها تحت لها البوشون تفشت لي بورطون ما خرجش الماء منها. هنايا الريحه اللي تشمها هنايا اللي تشمها في القرعه تاع جوانت كيلاس محروق. هنا فتحنا البوشون هاي ليك الماء من تحت يسايح من تحت باسكو فيها الترو هنايا. هاوليك راه يبان هاوليك هذا غير تفتح البوشون يخرج لابريسيون تخرج من تما باش ما يتحركش الانسان. وهنا راهم دايرين لك بلي ممنوع تفتحو هو سخون. هذا خوتنا هاي تفشت باسكو فتحنا نحينا لابريسيون هذيك. واللي خصو حاجه في الموتور فورد كيما هذا رانا هنايا هاوليك الموتور راح نوريكم. نتمنى هذه ان شاء الله نوريكم مفتوح هذا الموتور. هاوليك هاي فورد هذه لاني تاعها 2014. هذا خوتنا، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.